تاني. دي كانت الايكويشن. عندنا بقى الانيكواليتي برضو محتاجين نبقى عارفينها. في نمبر 1 انا هنا عندي 3x plus 2 less than 5. هي ايه الفرق ما بين الايكويشن والانيكواليتي؟ الفرق بس بان يكون في هنا equal في الايكويشن، اما في الانيكواليتي بتكون في less than. دي كده less than، دي more than، عشان في ناس كتيره بتتلخبط ما بينها. في less than or equal لما يكون في سلاش ديت or equal، وفي more than or equal. طيب تعالى كده نعمل solving للايكواليتي دي، وبرضك الاكس belong للار. فانا هنا البوزيتيف in another side negative، يبقى 3x less than 5 minus 2. الانيكواليتي ما بتحبش الايكوال، يعني ما تجيش تحط هنا equal 3. اعملها في لاين تاني، في لاين تاني ما تكسلش، يبقى اكتب 3x less than 3. هنا هنعمل divide 3 divide 3، يبقى الاكس less than 1. سمعت ناس بتقول لي less than 1 يعني 0 ونيجاتيف 1 ونيجاتيف 2. ده لو انا عاوز الاكس belong to z. لو انا عاوز الاكس belong to z فهكتب له السوليوشن سيت هي 0 ونيجاتيف 1 ونيجاتيف 2 and so on. اما لو عاوز السوليوشن سيت في الار في الكيو في الار او في الكيو، لازم اكتب السوليوشن سيت في الديسكريبشن ميثود. يعني ايه؟ يعني هقول له كده x where x belong to r او belong to q حسب ما يكون الجيفن عندي، واقول له الانيكواليتي اللي طلعت لي ان الاكس less than 1. طب لو كتبتها كده في هاف مارك ضاعت مني، لان هو بيقول لي انا عاوزها في الار، والار دي عباره عن الكيو اللي هي الراشونال نمبر والirrational نمبر. والراشونال نمبر هو مش الانتجر بس، ده في ديسيمال نمبر وفي كل الحاجات دي. طيب تعال نشوف اكزامبل تاني. انا هنا نمبر بي هقول 5x minus 3 more than or equal negative 9. ادي النيجاتيف 3 in another side positive، يبقى 5x more than or equal negative 9 plus ال 3، يبقى ال 5x more than or equal negative 6. هنعمل divided ال 5 divided ال 5 تبقى ال x more than or equal negative 6 over ال 5. هو بيقول لنا ال x belong to q، يبقى السوليوشن سيت بتاعتي اقول له كده ال r as x where x belong to q، يبقى ال x more than or equal negative 6 over ال 5. طيب هل كده الانيكواليتي خلصت؟ لا، لسه في شويه حاجات نخلي بالنا منها. لو جيت قلت لك 5x minus 2 less than 3x plus 4، ايه ده؟ ده في x في الليفت سايد وفي x في الرايت سايد. هنعمل ايه؟ بعمل دروب للاكس الجريتست كوفيشنت، الاكس اللي معاها جريتست كوفيشنت بعمل لها دروب ان ذا سيم بليس. هو الكوفيشنت ده ايه؟ اللي هو ال 5 واللي هو ال 3، النمبر اللي بيسايد الاكس هو ده بقول عليه كوفيشنت. طيب يبقى انا هنا هعمل دروب لل 5x، هعمل دروب للساين بتاعت الانيكواليتي، يبقى انا عملت دروب لل 5x لان دي 3x. بعد كده عملت دروب للانيكواليتي، بعد كده الرايت سايد ده ايميتي، هعمل دروب للنمبر بالساين بتاعته يبقى بوزيتيف 4. كده انا فاضل لي نيجاتيف 2 و 3x، بعمل لهم سيزر، بس وانا بعمل سيزر بعمل تشينج للساين، يبقى نيجاتيف 2 تبقى بوزيتيف 2، 3x تبقى نيجاتيف 3x. طب ما كنت قلت لي يا مستر على طول من الاول الاكس with x والنمبر with number، تمام، بس انا خايف تتلخبط في الساين، هو ده الفكره كلها. فعشان ما اتلخبطش في الساين واخلي البوزيتيف نيجاتيف وابوظ الدنيا، انا بحب اعمل كده، بعمل دروب للجريتست كوفيشنت اوف x والساين بتاعت الانيكواليتي
والسايد الاميتي بنزل فيه النمبر بالساين بتاعته، فهيتبقى لي اكس وهيتبقى لي نمبر. بعمل لهم سيزر، وانا بعمل السيزر بعمل تشينج للساين. فبقت 5x minus 3x يبقى 2x less than 2 plus ال 4 تبقى هنا 6. هعمل divided by 2 divided by 2 يبقى ال x less than 3. هو هنا بيقول لي ال x belong لل z، يبقى هنا السوليوشن set هتبقى ال 2 وال 1 وال 0 ونيجاتيف 1 and so on. هنا بقى نقدر نعمل بالليستنج ميثود. طيب كده الانيكواليتي خلصت؟ برضه لسه انت مستعجل ليه قوي كده؟ تعال نشوف تاني. لما اقول لك 5x plus 3 واعمل الساين دي كده والساين هنا 2x plus 4 وهنا او بلاش دي الاول، نخلينا هنا الاول كده 2 وهنا 7. هعمل ايه يا مستر؟ قال لي كل اللي احنا هنعمله هنعمل البوزيتيف ده احنا عارفين ان احنا هنخليه في another side، تمام، بس هنعمله في another side right وفي another side left. يعني هنعمل 2 minus 3 less than 5x less than or equal 7 minus 3. يبقى البلس 3 دي عملتها minus 3 في ال 2 side مش في 1 side. يبقى 2 minus 3 بقت negative 1 less than 5x less than or equal 7 minus 3 تبقى equals 4. هنا 5x يبقى ال 5 دي هعمل divided ال 5 divided ال 5 divided ال 5 يبقى negative 1 over 5 less than x less than or equal 4 over ال 5. يبقى السوليوشن set هو بيقول لي هنا in q ال x belong لل q. يبقى السوليوشن set x where x belong للq وهكتب الانيكواليتي دي كلها على بعضها. يبقى negative 1 over 5 less than x less than or equal 5 over 4 over 5. طيب تعال نشوف ال before the last one of inequality. لو انا جيت هنا قلت عندي 2x minus 3 less than 5x plus 1 less than or equal، خلينا بردك less than or equal. هنا هقول 3x plus 4. هعمل ايه يا مستر؟ خلي بالك بقى هنا يا مستر، انا هنا عندي x هنا عندي x وهنا عندي x في 3 sides انا عندي x، فهعمل ايه؟ هعمل لها divided، يعني هعمل لها solving في 2 parts. ازاي؟ ان انا هحل دي مع دي الاول. يبقى اقول له كده 2x minus 3 less than or equal 5x plus 1 وهنا 5x plus 1 less than or equal 3x plus 4. طيب هنا هعمل ايه؟ يبقى 2x minus 3 less than 5x plus 1. هعمل دروب لل 5x، يبقى هنا ال 5x لان greatest x greatest coefficient، وعملت دروب للساين بتاعت الانيكواليتي. هعمل دروب كمان للنمبر في الاميتي سايد نيجاتيف 3. اتبقى عندي هنا البوزيتيف 1 وال 2x، هعمل لهم سيزر، بس وانا بعمل سيزر هعمل تشينج للساين. بوزيتيف 1 تبقى نيجاتيف 1، بوزيتيف 2x تبقى نيجاتيف 2x، فبقت 5x minus 2x هتبقى 3x. وهنا الساين بتاعت الانيكواليتي نيجاتيف 1 minus 3 تبقى نيجاتيف 4. هعمل divided 3 divided 3 يبقى الاكس هنا less than or equal more than or equal negative 4 over 3. انا كده finished؟ لا not finished. طب هجيب السوليوشن سيت؟ برضه مش هجيب السوليوشن سيت. تعالى نشتغل هنا. ادي ال 5x وهنا 3x. مين الهايست مين الهايست كوفيشنت؟ اللي هو ال 5x. يبقى ده انا هعمل له دروب 5x. هعمل دروب للساين بتاعت الانيكواليتي. السايد الاميتي ده الرايت سايد اميتي. هعمل دروب للبوزيتيف 4. اصبح عندي هنا ال 3x والبوزيتيف 1. هعمل لهم سيزر، بس وانا بعمل سيزر هعمل تشينج للساين. يبقى 3x تبقى نيجاتيف 3x
بوزيتيف 1 تبقى نيجاتيف 1. 5x minus 3x تبقى 2x less than or equal negative 1 plus ال 4 هتبقى 3. هعمل divided 2 divided 2 تبقى ال x less than or equal 3 over ال 2. طيب انا كده finished يا مستر؟ لا، فاضل السوليوشن سيت. احنا اتفقنا السوليوشن سيت بقول equation بقول اللي هو الكيو او الار. لا، هنا ممكن نعملها في الفورم بتاعت الانترفال. ايه ده؟ الانترفال هنا الساين less than more than or equal عشان في داش وفي سلاش هنا كمان، يبقى الانترفال بتاعتي closed. هنا نيجاتيف 4 over 3 وهنا 3 over 2. من السمولست ده النيجاتيف 4 over 3، يبقى السمولست هو ده اللي هيكون في الفيرست، والجريتست اللي هو البوزيتيف هيكون في السكند. طيب تعال نشوف اخر حاجه، ودي اهم حاجه في الانيكواليتي عشان دي بتلخبطنا كتير جدا. ايه هي؟ ان يجي لي كده 5 minus 2x more than 3. عادي يا مستر، زي ما احنا اتفقنا ال 5 دي in another side هتبقى بوزيتيف. ليه بوزيتيف؟ قال لي ما نيجاتيف يا مستر. لا، دي النيجاتيف دي بتاعت ال 2x. تمام، يعني هنا ال 5 دي بوزيتيف، يبقى in another side تبقى نيجاتيف. يبقى هنا هنعمل نيجاتيف 2x more than 3 minus ال 5. يبقى النيجاتيف 2x more than 3 minus 5 تبقى النيجاتيف 2. هنعمل divided 2. لا، اعمل divided negative 2. تمام ماشي، هنعمل divided negative 2. لما جينا عملنا divided negative 2 بقت الاكس more than 1 وكده wrong. ايه wrong ليه؟ قال لي لما تيجي تعمل divided by negative في الانيكواليتي لازم تعمل change للساين بتاعت الانيكواليتي. قال لي يعني هنا هي more than، لا انا هخليها less than. طب لو كانت هي less than تخليها more than. يبقى انا هنا عشان عملت divided negative 2 divided negative فبعمل change للانيكواليتي. لو هي less than تبقى more than، more than تكون less than. في اي بروبلم لغايه هنا يا شباب في الانيكواليتي؟ ويلكم نرمين. في اي بروبلم؟ لا. تمام. طبعا النرمين في بارت كده فاتك ممكن تسمعيه تاني على اليوتيوب ان شاء الله، لان هي السيشن معمول لها ريكورد. تمام؟ تمام. طيب في ايه تاني محتاجين نعرفه؟ احنا كل ده شغالين على الالجبر، ما جيناش لسه للجيومتري ومش هناخدها النهارده ان شاء الله. في الالجبرا في ايه تاني محتاجين نعرفه؟ محتاجين نعرف الباورز، وده من الليسونز المهمه جدا بالنسبه لي. في الباورز احنا محتاجين نبقى عارفين الرولز بتاعت الباورز، ان a باور m times a باور n هي equals a باور m plus n، وان a باور m divided a باور n هي equals a باور m minus n، وان a باور m all باور n هي equals a باور m multiply n، وان النيجاتيف a باور m الباور هنا even ل 0 2 4 6 8 في اليونتس بتاعتي 0 2 4 6 8، يبقى هيكنسل النيجاتيف هتبقى a باور m. لو الباور بتاعي اللي هي الام دي odd، الباور انا بتكلم هنا على الباور اللي هي الام، الباور odd يعني 1 3 5 7 9 يبقى هيعمل دروب للنيجاتيف. وعندي رول كمان ان هقولهم بس لما اخلص دول الاول. يبقى هنا a باور m multiply a باور n هتبقى a باور m plus n. طيب هل حد يقدر يقول لي ليه عملنا بلس للباور؟ ليه ما عملناش تايمز في الباور؟ ليه؟ تمام. احنا ليه عملنا تايم بلس للباور؟
هو الاول يعني ايه كلمه باور؟ الباور او الاندكس. طبعا الاندكس اللي هو الام ده، اللي هو الان ده الباورز. طيب احنا دلوقتي عشان نقدر نفهم كلمه باورز كنت بقول لك ان انا عندي 2 باور 3 it means 2 multiply 2 multiply 2. تمام. لما اجي اقول لك بقى 2 باور 3 multiply 2 باور 4 فانت قلت لي هتبقى 2 باور 7. اقول لك ليه؟ هتقول لي عشان عملنا بلس الباور. اقول لك ليه عملت بلس الباور؟ هتقول لي ايه؟ هي رول، هي كده. لا مفيش حاجه اسمها هي كده. لان 2 باور 3 معناها 2 multiply 2 multiply 2 و2 باور 4 يعني 2 multiply 2 multiply 2 multiply 2. How many 2 now؟ تصدق ده احنا عندنا 7 2 عشان كده عملنا بلس الباور. نفس الكلام في الديفايدد. ادي يا مستر اهو. لو انا جيت عملت كده 2 باور 7 divided 2 باور 3 فهتقول لي 2 باور 4 عملنا ماينس الباور. هتقول لي ليه؟ هتقول لي برضو كده. طب ممكن نعمل الديفايدد ديت نخليها 2 باور 7 اوفر 2 باور 3؟ اقول لك تمام تنفع. طب ال 2 باور 7 يعني 2 multiply 2 multiply 2 multiply 2 multiply 2 multiply 2 1 2 3 4 5 6 7 over 2 باور 3 يعني 2 multiply 2 multiply 2. لما اجي اعمل simplify ادي 2 with 2 2 with 2 2 with 2. How many 2؟ تصدق ده 2 4 2. تمام. طيب تعال نشوف الثيرد رول. في الثيرد رول انا هنا عندي 2 باور 3 all باور 2 فهتقول لي هتبقى 2 باور 6. تمام. طب ليه؟ عشان عملنا تايمز. ليه بردك عملنا تايمز؟ هي الاول 2 باور 3 يعني ايه؟ يعني 2 multiply 2 multiply 2. تمام. ده كله باور 2. يعني ايه باور 2؟ يعني all inside bracket repeated 2 times. يعني ان انا هاخد ال 2 times 2 times 2 دي ادي 1 time و2 times 2 times 2 ادي second time. How many 2؟ اللي هي 2 باور 6. نفس الكلام اقدر اعمله في هنا مستر في النيجاتيف a باور m. ادي يا مستر هنا. ليه بردك في الايفن بنكنسل النيجاتيف وليه في الاود بنحط النيجاتيف؟ فانا لو جيت قلت لك نيجاتيف 3 باور 2 فهنا المفروض النيجاتيف هتتكنسل عشان الباور ايفن. طب ليه؟ لان انت عملت نيجاتيف 3 تايمز نيجاتيف 3. نيجاتيف تايمز نيجاتيف هتبقى بوزيتيف و3 تايمز 3 تبقى 9. طيب انما لما اعمل نيجاتيف 3 باور 3 يبقى انا عملت نيجاتيف 3 تايمز نيجاتيف 3 تايمز نيجاتيف 3. نيجاتيف تايمز نيجاتيف بقت بوزيتيف 9. بوزيتيف 9 تايمز نيجاتيف 3 هتبقى نيجاتيف 27. طيب هل دي الرولز بتاعت الباورز بس اللي انا محتاجه بعرفها؟ لا، في رولز ثانيه. ايه هي؟ ان لما اجي اقول لك A over P باور نيجاتيف M ان الباور هنا بنيجاتيف فنقدر نعمل له حاجه اسمها الريسيبريكال. ريسيبريكال. ايه الريسيبريكال ده يا مستر؟ اللي هو الفليب. يعني ايه ريسيبريكال ويعني ايه فليب؟ يعني اجيب له المالتيبليكيتيف انفرس. انت رخم يا مستر، كل شويه مش راضي تقولها لي بالعربي. يعني ان احنا بنعمل اي بي اوفر اي باور ام. يبقى الريسيبريكال الفليب المالتيبليكيتيف انفرس ان النيجاتيف باور نيجاتيف ام ده ان انا خليت الدينامينيتور دينامينيتور وان الدينامينيتور بقى نامينيتور. تمام. طيب اخلي بالي ان a باور 0 equals 1. ولو حد قال لي a باور 0 equals 1 ليه؟ هيبقى كويس جدا. في حد يقدر يقول لي ليه a باور 0 equals 1؟ any number باور 0 ليه بنحطه ب 1؟ تمام. تعالى كده نشوف example. ادي 2 باور 3 divided 2 باور 3 هتقول لي تبقى 2 باور 0. تمام. طب ما تيجي نعملها بالستيب بتاعتنا اللي هي 2 باور 3 over 2 باور 3.
هتبقى 2 multiply 2 multiply 2 و2 multiply 2 multiply 2. اعمل simplify simplify simplify. هي simplify دي يعني ايه؟ يعني بعمل divide. 2 divided 2 ب 1 2 divided 2 ب 1 2 divided 2 ب 1 يبقى 1 multiply 1 multiply 1 ب 1. يبقى 2 power 0 ب 1. عشان كده any number power 0 equals 1. يبقى عمر الماثيماتيك ما كانت بالعافيه، هي بالاندرستاندينج. تمام؟ طيب في ايه تاني محتاجين نعرفه في الباورز؟ انا لسه بتكلم في الباورز. طيب في شويه كومبليت كده نخلي بالنا منها، ودي دايما بتجيلي في التشوز. يقول لي كده 2 power 5 plus 2 power 5 equals what? 3 power 7 plus 3 power 7 plus 3 power 7 equals what? 4 power x plus 4 power x plus 4 power x plus 4 power x equals what? 5 power 2 plus 5 power 2 equals what? وايه اللي انت كتبته ده؟ تعالى كده نشوف يا مستر. انت 2 power 5 plus 2 power 5 يبقى 2 power 10. اقول لك لا، ما انت لسه قايل لي بنعمل بلس الباور. انا قلت بلس الباور دي لما الاقي 2 باور 5 تايمز 2 باور 5. ده هتبقى 2 باور 6. مين اللي اتكلم؟ انا ريتاج. ريتاج. ثانكس ريتاج. تمام. يبقى هنا يا مستر 2 باور 5 تايمز 2 باور 5 دي اللي ايكوال 2 باور 10 اللي في التايمز مش في البلس. طب خلاص، في واحد تاني يقول لي نعملها 4 باور 5. ليه؟ عشان انا هنا 2 بلس 2 لا طبعا ما تنفعش. امال هتبقى ايه؟ 2 باور 6 زي ما قالت ريتاج. طب هي جت منين 2 باور 6 دي؟ تقدري تقولي يا ريتاج؟ لا. تمام. عشان هنا عملنا اد 1 للباور. طب ما هو ده اللي عملته ريتاج. انت قلت ايه جديد؟ ليه بقى عملت اد 1 للباور يعني؟ اشمعنى يعني؟ ليه 1؟ ليه ما عملتش اد 2؟ ليه ما عملتش اد 3؟ ليه عملت اد من اساسه يعني؟ ليه عملت بلس 1 للباور اساسا؟ تمام. طيب تعالى كده نشوف. ادي 2 باور 5 بلس 2 باور 5. خدنا حاجه اسمها الهايست كومن فاكتور. الهايست كومن فاكتور ده اللي معمول له كومن. الكومن هنا اللي هو 2 باور 5. تمام. يبقى الكومن هنا 2 باور 5 هنعمل ديفايدد 2 باور 5 ديفايدد 2 باور 5 تبقى ب 1 و2 باور 5 ديفايدد 2 باور 5 تبقى ب 1. هتبقى هنا 2 باور 5 تايمز 1 بلس 1 بقت 2. قال البيز هنا سيميلر، يبقى هنعمل بلس للباور، فهنا باور 5 وهنا باور 1 هتبقى 2 باور 6. تمام. طب ما تيجي نعمل السكند 1 زيها. ادي السكند 1 اهي. هنعمل كده يا مستر 3 باور 7 بلس 3 باور 7 بلس 3 باور 7. ادي اهي 3 باور 7 بلس 3 باور 7 بلس 3 باور 7. يبقى هنعمل الهايست كومن فاكتور هو 3 باور 7 واعمل اوبن براكت. هعمل ديفايدد of 1 بلس ديفايدد 1 بلس ديفايدد 1. اقفل البراكت بتاعي. يبقى 3 باور 7 تايمز 1 بلس 1 بلس 1 تبقى 3. يبقى هنا 3 باور 8 عشان 7 بلس 1 تبقى 8. طب ريتاش هتقول لي طب ما كنا عملناها على طول 3 باور 8. او لا تمام، بس امتى بعمل الكلام ده على طول؟ لما الاقي هنا البيز 2 الاقي البيز like number of repeated. نعم تاني كده. البيز like او same النمبر of repeated. يعني هنا البيز 2 معمول لها repeated 2، البيز 3 معمول لها repeated 3، البيز 5 معمول لها repeated 5، البيز 7 معمول لها repeated 7. تمام؟ يعني هنا البيز 3 معمول لها repeated 3، فاعمل اد 1 للباور على طول وانت مغمض عينيك. طب هنا البيز ايه؟ 4 معمول لها repeated 4. ادي 1 2 3 4. يبقى اعمل بلس 1 للايه باور على طول. ايه ده؟ طب ده الباور هنا اكس. 4 باور اكس بلس 1. طب هنا البيز ايه؟ البيز 5. هل معمول لها ريبيتد 5؟ لا. طب نعمل ايه؟ نعملها بالكالكليتر، او ممكن تعملها زي ما احنا عملنا بالهايست كومن فاكتور. يبقى ال 5 باور 2 دي
هتبقى ب 25 ادي اهو ب 25 ادي يا مستر ب 25 ودي ب 25 يطلع ب 50. عاوز تعملها بالهايست كومن فاكتور ادي اهو 5 باور 2 براكت هنا ب 1 بلس 1 اقفل البراكت بتاعتك هتبقى 5 باور 2 ملتبلاي 1 بلس 1 هتبقى ايكوالز وات؟ تبقى ايكوالز 2. تمام يبقى 25 بلس 2 هتلاقي ايكوالز 50. تمام؟ البوينت دي يا شباب ركزوا فيها كويس قوي لان كتير قوي من الاكزامينيشنز اللي هتلاقوها في بريب 3 موجود فيها البوينت دي في التشوز. طيب ايه تاني محتاج اعرفه في الباورز؟ لما اجي اقول لك الهاف بتاعت ال 2 باور 100 هسمع عجايب هلاقي دلوقتي 1 باور 100 wrong. هلاقي دلوقتي 2 باور 50 سوري wrong. ايه ده؟ امال ايه؟ قال لي ما هو الهاف دي يعني 1 اوفر 2 فال 1 اوفر 2 تايمز ال 2 باور 100 يعني كانك بقول لك كده 2 باور 100 اوفر 2. ايه ده بقت ديفايدد فالديفايدد هعمل ماينس الباور يبقى 100 ماينس ال 1 تبقى 2 باور 99. ايه ده؟ يعني الباور ده انا عملته ماينس 1 على طول. يعني لما اجي اقول لك ثيرد هلاقي هنا 3 باور 9 مثلا يبقى 3 باور 8. طب كورتر ل 4 باور 20 تبقى 4 باور 19. طب اضحك عليكم هقول له كده كورتر ل 2 باور 9 ها 2 باور 8 2 باور 8. حد عنده another answer؟ طيب هي 2 باور 7 ايه؟ نعم ليه؟ قال لي اللي فاتوا كانت كورتر فتلاقي هنا البيز 4 ثيرد تلاقي البيز 3 هاف تلاقي البيز 2 سكس تلاقي البيز 6 انما هنا كورتر فالكورتر ده اللي هو 1 اوفر 4 فال4 دي اللي هي 2 باور 2 يعني بدل ما هنعمل ماينس 1 تروح اعمل ماينس 2. تصدق يبقى عشان كده لازم ابقى عارف ان ال4 هي 2 باور 2 وال8 هي 2 باور 3 وال16 هي 2 باور 4 وال32 هي 2 باور 5 وال64 هي 2 باور 6 وال20 سوري ال9 هي 3 باور 2 وال27 هي 3 باور 3 وال81 هي 3 باور 4 وال25 هي 5 باور 2 وال125 هي 5 باور 3 وال625 هي 5 باور 4. دي من الحاجات في الباورز اللي محتاجه ابقى عارفها كويس قوي. طيب يبقى احنا النهارده اتكلمنا في ايه يا شباب؟ اتكلمنا في النمبرز، عرفنا ازاي بالنمبرز اللي هي الكاونتنج